باقي ياخذ العلم برهان، لا يهمل الثورة ويرضى بدلها، الهمة اللي دمعها دم شيخان، اقدم عليها حصان خلفك زملها، اضرب على التايد اللي صرت بحلان، قد قالها عبيد المراجل فحلها، يا شعب دجلة لو تعددت الاديان، لك صورة بالحرب ما حد جهلها. إن شعب العراق وكل قواه الوطنية والقومية والإسلامية معكم، تشد على أيديكم وتؤازركم حتى تحقيق مطالبكم العادلة في إسقاط الحزب الصفوي الفارسي. يا شعب دجلة لو تعددت الأديان، لك صورة بالحرب ما حد جهلها، أحسن يسير الدم في كل ميدان، من هو يطيق الذل يا محتملها، يا عراقنا اللي راح منهوب نيران، العز برجالك ترجع جملها. هذه فقاعة ستنتهي، ونحن نقول لهم انتهوا قبل أن تنهوا. أفعالهم أصدق من السيف شامان، أبسطهم اللي لا زهلها زهلها، فليسقط الشيطان جاسوس طهران، المالكي كم من هنوف خذلها، المالكي مشروع فارس على شان، الدعم حزب الله في مكتملها، المالكي مشروع فارس على شان، الدعم حزب الله في مكتملها، مصنوع غربي باين قدم الاعلام، اللي فهمها صدق لا يهتملها. يا شعب دجلة ارفعوا صوت الاذان، الله اكبر لا تنهضت كلها. يا شعب دجلة ارفعوا صوت الاذان، الله اكبر لا تنهضت كلها، اضرب على التايد اللي صرت بحلان، قد قالها عبيد المراجل فحلها، قم للمعلم واعطها الكف مليان، لا صار ما يدري بدلوه ويلها. شاعر حسين عبد الله.